يطلع علي، ما هم حروف المد الطويلة؟ لما بنشبك حرف الألف مع حروف المد الطويلة شو بدنا نكون؟ مقاطع. برافو عليكم. طيب بدي أسمع الصوت العالي عالي. اقرأ. برافو عليكم. اقرأ. الكل يطلع علي. كيف بنقرأ هذا الحرف؟ كيف بنقرأ هذا الحرف؟ صح صح صح. طيب كيف بنقرأ هذا الحرف؟ برافو عليكم. طيب كيف بنقرأ الحرف لما تكون تحتيه؟ برافو عليكم. طيب لما يكون عليه السكون، بدنا نتذكر كلمات حرف الأو. الكل يطلع علي. ما هذا الحرف؟ ايش هذا الحرف؟ F. مين مسك في ايده؟ F. فو فو F. فو شو صارت؟ فو F. فو F. شوفوا كلمة طول بدنا نحللها عشان ترجع على بيتها. كم بدنا نعمل بيت؟ في عنا في كلمة فوق الحروف المد الطويلة. ايش هو؟ الأو ماسكة في ايدها مين؟ ال F بنحط عليها circle. F و بيروحوا مع بعض، بيطلعوا على حال. F و. طيب ال F بدها تنزل لحالها ولا يروح معها حدا؟ لحالها. برافو عليكم. الكل يطلع علي على اللوح. ما هذا الحرف؟ F عليه فتحة، شو بنلفظه؟ ب. برافو عليكم. ب. بط. لا لسه. بطي بطي. اف بطي بطي بطي. اف بطيخ. طيب هلا كلمة بطيخ بدنا نرجعها لبيتها، بدنا نحللها. في من حروف المد الطويلة في كلمة بطيخ. ايش هو؟ E. ال E ماسكة في ايدها مين؟ الأرض. بتروح مع اللي قبليها. طيب حرف ال F بيروح لحاله ولا مع حدا؟ لحاله. برافو عليكم. هي الباء. طيب F مع بعض. طيب صي F. ال F بدها تروح ال F لحالها ولا مع حدا؟ لحالها. برافو عليكم. بطيخ. طيب F A F A طاووس. F طاووس. شو صارت؟ طيب بدنا نحلل كلمة طاووس. F A في عنا حرف ال A. F A بدنا ناخذ مع بعض وناخذ وحدة لحالها مع بعض. KG مع بعض وناخذ وحدة لحالها مع بعض. حروف مد الطويل الاثنين مع بعض بدهم.